السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نتعلم اللي شلون نسوي popping screen، اللي هي من ال launch screen حق ال application، يعني نحط animation بعد ال launch screen. حلو. اللي راح نحتاجه Vue based application. انا هنا راح اسوي application، انا already شغال من اول، زين، وموجود بال App Store، you can download. حلو. وراح نحتاج صورة ال launch screen اللي تحطونها حق ال launch screen نفسها هي راح نحطها حق بال view did load اول view controller تطلع. حلو. فاللي راح نحتاج ان نسوي UI image view بس واحده، وبعدين راح نستخدم animation عادي ب void عادي. UI راح اسوي هنا UI image view بال dot h، نقول image. Okay، الاسم غلط، whatever. Okay، مني راح نسوي انه يميز بين مقاس الشاشات، مقاس ال iOS 6 و iOS مثلا، sorry مو iOS، iPhone 6 و iPhone 5 و iPhone 4S، كل واحد يختلف. فانا اليوم راح اسوي على مقاس شاشة واحدة بس، راح اعطيكم طريقه انه شلون تسوون حق اكثر من شاشة. راح اسوي هنا iPhone 6. زين، لو تشوفوا انا مني معرف ارقام فوق كذا ب define 4S وال 5S وال 6 Plus وال 6. حلو. راح اكتب اني if view، في البعض راح يقول لي view size width مو جبتها، هذه جبتها انا معرفها فوق اساسا CG flat اللي هي هني، تقدرون تعرفونها انتو. view لمني استخدمت screen، يعني هذا ال project منشئ على القديم فما راح ياخذ على ال screen جديدة، فتسوون نفس هذا الكود راح يطلع لكم تستخدمون هذول الاثنين حق ال width وال height. Okay، راح اقول له if view height. حلو، لان عندنا ال width حق ال iPhone 5 وال iPhone 4S متشابهين، equal iPhone 6 height. Okay، حق الباجين else if view size equal iPhone 6 مثلا plus height، ونفسه حق كل الاجهزة الباجيه. زين، راح نعرف هذه ال image view اللي عندنا اللي سميناها، اسمها الغلط، launch image. زين، equal UI image view alloc init with the frame CGRect make. طبعا ال dimension مالها اللي بيها بالزاوية اللي فوق تبلش، وحجم الشاشة وحجم كله تمام كامل. زين، راح نقول له view size view height، sorry width هني size width view height. زين، احنا مكان ما هني نسوي هذا راح نطلعه برا، خليه عشان مرة واحدة ما اعرفه كل شوي. Okay، بس هذا هني راح اقول له ال image اللي فيها راح اغير اسمها عشان تكون مع المقاس، dot image equal UI image image named. Okay، هني مال iPhone 6 انا مسميها الصورة iPhone space 6. Okay، طبعا dot PNG ما راح اكتب ال format، بس اذا كان dot JPEG لازم اكتب ال format. Okay، ونسوي طبعا add sub view حق self dot view. Dot view add sub view اسم غريب. الحين راح نسوي ال animation. انزين، الحين راح تطلع لي المفروض اذا سويت run، انزين راح تطلع لي بال screen اللي برا. طبعا لما اسوي ال build انا راح اوريكم شلون نكتب ال method حق ال animation. راح اسوي شيء اسمه self performance selector. زين، add selector، هنا راح نحط اكشن يبلش بعد delay. حلو. ال selector راح يكون نسميه any name animate you with object self after delay، خلينا نقول 5 0.5. زين، راح ناخذ هذا الاسم نسوي له copy نحطه تحت برا ال method view did load، نكتب void go. هنكمل هذه. خلصنا ال method كذي. الحين نحط الاكشن اللي فيها، نشوف ال application شلون صار شكله. Taking time. خلينا نرد نسوي ال animation، بعدين نشوف هذا شلون صار. ال animation مثل ما لما نكتب UIView اللي هي اسم ال view حقك، begin animation null context null. Okay، نحط الحين duration مال ال animation كم يطول. Sorry، set animation، ما في شيء غريب يصير. Duration 1.5. نحط UI view comment animation. نروح نشوف هذا. شوفوا طلعت لي الصورة الحين علق هني، لازم الحين نخليها تكبر ويصير alpha down. حلو. الحين راح نحتاج نسوي scaling حق ال image view عشان تكبر وتزيد الالفا. راح نقول له اسم ال image، الاسم الغريب، dot transform equal CGA find transform. Okay، scale. هذا الحين مني البداية راح نكتب اسم ال transform اللي بنسوي CGA find transform identity. Okay، هني نكتب ال scale حق ال X والورا حق ال Y. راح هو 1 1 هذه الطبيعي، اذا زدت شوي راح يصير، راح نستخدم 2 2. Okay، طبعا نبي شوي يصير يختفي الالفا، فنقول له line dot alpha equal o. الحين نجربه. لا، المفروض نطلع برا عشان نشوفه. شوفوا صار نفس الشيء. زين، طبعا اذا تبون اسرع تغيرون الوقت هذا يصير وقت السرعه، او اذا تبون يطول زياده تقدرون تستخدمون هني تغيرون لما يصير animation. بس راح نخليه 0.7. من راح نسوي نقلل الوقت الحركه 0.3 0.8، نخلي هذا. أتمنى أنكم استفدتوا بهذا الدرس. شكرا لمتابعتكم، وأي أحد عنده استفسار أو يبي يقترح شيء موجود حساباتي تحت حق الانستغرام، تويتر، أيضا السناب. واللي حاب أيضا يقترح أي شيء ممكن يقول لي بال comment. شكرا لمتابعتكم، كان معكم أخوكم يوسف الصالح.